الرحمن الرحيم. مرحبا بكم شوبير ديزاد، مرحبا بكم الناس اللي تشاهد فينا والناس اللي معنا هنايا. اليوم جينا باه نعطيكم حوصله تاع les athlètes تاعنا، العارضات الازياء تاعنا اللي راهم دروك بيديروا لهم اغنية تاع شيكيفارا وكما كل واحد يهدر كيما نشوفوا فيهم. حنا بين نهضروا معاكم كمناصرين وحب للوطن، حب الجزائر، منبوس السمعة تاع الجزائر طيح. حنا اليوم باه نردوا عليكم، باه نحاسبوكم حنا الشعب الجزائري واللي تقولوا باللي رانا ناكلوا منا. ما راناش ناكلوا منا، مانيش نجبد انا منا. حنا نحاسبوكم الدراهم اللي طاوهم لكم، نحاسبوكم نتوما اش جبتوا الجزائر، خاطر روحتوا بكابا وغادي نشوفوكم في المطارات جايبين 100 كابا. تشكر روحتوا بكابا صح تجيبوا 100 كابا. نتوما ضحكتوا على بوقرة وعلى جماعته mais راحوا تاع 2015 جابوا ولابدين وسايد، صورتوهم رابدين غير وسايد. قلتوا لك شا جابوا غير وسايد، خاطر نتوما تنظاري تروحوا تدوا صحابكم وتروحوا تجيبوا الكراريس، تجيبوا كراريس معمرين. صح اليوم حنا نحاسبوكم، نتوما قلت شا درتوا، روحتوا تحوسوا، ونقولها لكم ونعاودها لكم، روحتوا الشعر تاعكم الشعر سيلفي، روحتوا غير هاك غير سيلفي، روحتوا غير déjà روحتوا للبحورات اللي متصور في l'ascenseur تاع ازداد، اللي متصور بالعاني، خلي المدامات اللي يفوتوا موراه يتصور، خلي درتوا les souvenirs، ما درتوش تاريخ، تاريخ حطمتوه تاع اللي دارته الجزائر في البريزيل، نتوما حطمتوه. الصحافة اليوم هادو تاع الهداف تاع اللي يديروا حنا يقول لك حنا وحنا نهضروا الحق، اما لا هضروا الحق، انتقدوا هادو les athlètes اللي راحوا، قلت لهم نتوما على ما راكم تحوسوا ضربوا ما ربحوش. نهار الاول نهضروا نهار الاول، mais عارفين باللي هذا المسائل راهم داو لكم الدراهم وداو لكم، كون ما ربحتوش كنت الدقيقة التالية كنت درتو كيما لا ما نروحوش، حنا ما نروحوش، بصح لا نتوما روحتوا حوستوا وبالعاني باغيين تشوهوا الصورة تاع الجزائر، لعبتوها لا التحضيرات ماشي في المستوى، لا حنا على جال الاعلام حنا سوينا، وحنايا سوينا. انا فين كونسيبل نروحو نرفد الاعلام تاع الجزائر، انا سويت او انا سويت ميت هذاك ال boxeur فليسي ولا ما كيسموه، هدر الساعة شا قال لهم لا وانا ما كنتش محضر، وانا روحت ما كنتش محضر، كون ما روحتش. انا عجبني بال هذاك الصحفي اللي جابوه تاع بي ان سبور، عجبني قال لهم كاين بعض les athlètes اللي راحوا ما حقهمش يروحوا كاع، هادو هنايا تاوانا ما يهضروهاش، تاوانا يخافوا من صحاب يخافوا منهم، بصح كاين راهم يجيبوا ناس براويه راهم يعايروكم بلا ما تحسوا. قال لكم ما تسواوش باش تروحوا تمثلوا الجزائر في محافل كبرى، نتوما لهنا عرضوا علينا تاع احسن عداء في كيسموها في شمال افريقيا، ميدالية ذهبية، champion d'Afrique، champion d'Afrique واحسن ما كان والو. ندو l'équipe nationale تدي coupe d'Afrique وما نروحوش ال coupe du monde، كلشي تمحى، نعاودو من جديد، فهمني؟ ما ندوش coupe d'Afrique ونروحو ال coupe du monde كاع الناس تفرح. صح ما تجيوش اليوم تقولوا لنا باللي حنا التحضيرات كانوا كي والو، وحنا كنا نهضروا غادي نزلزلوا، وحنا كون نديروا غادي كون ما روحتوش كاع خير، كون ما روحتوش حنا نعطيكم الحق نقولوا والله لا زعامه ما بغاوش يروحوا يديروا لنا تبهديله، المهم الغاء وصايب ما نروحوش ونديروا تبهديله، نحصلوا في المسائي. صح نتوما تدوا الدراهم تدوا منا تشبعوا تصاوبوا كاع، هاو ديال الناس يا ولا هاو اللي غايضه الاعلام تاع الجزائر يروح يتصور سيلفي، يا اللي غايض الاعلام تاع الجزائر يروح يضرب شعره كيما كندوروا، ما كاينش. les joueurs تاع البريزيل شفتهم كاع محسنين normal، اللي تاوعنا جابوا هذه القزع، الرسول صلى الله عليه وسلم الاخر هذه تاع القزع، هذه تاع التحسين، هذا تاع ال bricole تاعكم، هذا راكم تروحوا تمدوا l'Europe تاعكم غير راحتي. شي يقول لك الرسول صلى الله عليه وسلم؟ علموا ابنائكم الرماية، ركوب الخيل والسباحه. انتم نقول لكم انتم شي تعلمتوا الشعر داير، تعلمتوا تصوروا سيلفي والكور داولنا الرسول صلى الله عليه وسلم اشتكى للعرب. تعلموا انتم في الرماية، حنا الاولى بها، الرماية والسباحه وركوب الخيل حنا الاولى بها. اما انتوما راكم كاع نسيتو هذه، حنا الاولى بها، حنا المسلمين نديرو شا قالنا الرسول. كون جبتو لنا ميدالية في الجل في السباحة ركوب الخيل والرمايه، كون جبتو هذا، هاو الرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا هي هذو ثلاثة، ياه قال لنا هذو ثلاثة، كون جبتو لنا في هذو ثلاثة trois médailles صاي كنا ملاح، trois médailles، او حنا الاولى بها. هاو نتوما روحتوا اللي مدور شعرو هاك، اللي داير قردون، اللي داير معشا دايرين، مالكم كاع هبلتوا بيتردوا روحكم نساء بالسيف، يا تقول نساء في وجوهكم من علو الشيطانة، بهدلتونا اللي في البرازيل كي يلعبوا normal تحسينا coupe militaire normal والدمير، تشيطوا فينا علاه؟ علاه تبهدلوا فينا؟ وانتو دايرين لكم اعلام تاع الجزائر موراكم وكاع يهضروا، لا روحتوا ذاك جوادكي انت من ميعاد باللي ذاك الفرنسي غادي يربحك، قلبك منا تبهديله، قلبك هاك وهودك هود، يمشي طايق على تروحه، كون ما لعبتش على تخليه يقلبك منا من الرقبة ويهودك، ما دار معاك كاع في النيات، la tactique تاعو اللي ما لعبش كاع قلبك هودك، ها راهي عاودوها تفرجوها، لا نكذب عاودوها تفرجوها، لا نكذب عليكم، راه قلبه منا من الرقبة هودك، وانتو اليوم تعرضوا علينا حنايا les entraîneurs تاعنا، قضية تاع قلب، قضية تاع قلب سي محمد، قضية تاع قلب، كون يقلبك منك وضربتو للحجر، المهم طيح انت وياه هو يربح، يربح انت غشيت، تخرج هو يربح وما تخليش يقلبك ذيك القلبه يهودك هكا، ما نخليش يقلبني، نضربه للحجر اللي كيطيح ونخرج يقول ما انا والديا ما علمونيش بنادم يقدرني هكا يهودني انا تهودني حتى الارض انايا، ركعك وانتو تهضروا حكم ما تهضروش حكم، شوف ما بقاتش وقت الهضرة، ارواحوا ساكتين، فوتوا برا دخلوا لدياركم الغدوه الصباح بكروا، اكماصة والخدمة، البوكس، السباحة، رمي الخدمة برك، 4 سنين الا كم باغيين تردوا الاعتبار لرواحكم، والشعب الجزائري ما يضحكش عليكم يقول لكم ربحتوا عرض ازياء، همانا ان شاء الله بربي هذه 4 سنين انتوما اللي ربحتوا، غير انتوما عاودوا روحوا ردوا الاعتبار رواحكم، جيبوا لنا les médailles، المهم ما تخسوش بذيك الخسارة تاع ال boxeur داير هكا وانت تضرب فيه هو داير لك هكا، وتجي تعطي تقول لي انايا راكم ما روحتش، الهداف هضروا هذا، نتمنى ان شاء الله بربي هادو اللي كانوا ينتقدوا بيجيبوا لكم واحد كيما راوراو، بيجي يدبروا لكم واحد كيما الحاج محمد راوراو، غادي يكون يجي واحد كيما الحاج محمد راوراو خدام كيما الحاج محمد، انتوما واحد فيكم ما يروحش، واحد فيكم ما يروحش يقول لهم يا ودي ما نلعب العاب القوى ما نحوس عليهم ما كاش، وقعدوا تبردوا غير هنا، هودوا l'Afrique شمال افريقيا بزاف عليكم، ما تروحوش ديروا السينما. اما نتمناو ان شاء الله بربي روحوا خدموا، صايك ما تهضروش تشرك الفوق ما كاش، الخدمة ضروري. ما تجي التلفزيون يحشوا لك يجيبوك الصحافة بيديروا بك حصة ولا زوج يجيبوك كما صار، هيا هدر ياك ما صار، انت خسرت بلع فمك، خسرت صاي ما تهدرش، دي دراهم ولا ما ديش بلع فمك، روح خدم باش تدي دراهم، روح دير كيما رشيد مخلوفي، راشد توفيق مخلوفي خدم روحو، خسر دراهم من جيبو، وصل روحو، دا دراهم من روحو لصحته، الله يعطيه خير على خير، بصح نتوما كلش من الدولة وما جبتو والو راكم تهضروا، راكم ما تهضروش. هاونا وين اشتكاو كون الاول نتايا boxeur ما عندك شهرية، ما عندك خدمة، ما عندك، يا خويا مني يعيطوا لك قول لهم لا انا نروح نلعب الاحتراف، نلعب الاحتراف تاع ال boxe تاع المقتله باش ندير دراهم نروح، انا ما نروحش، انا الا تعطوني شهرية نروح. ها انتم رايحين حوستوا لعبتوا حوستوا ولعبتوا ومن خسرتوا جاكم جايين لاعبين عاقلين ودايرين لكم الاغنية تاع شي كباره، دايرين الاغنية تاع شي كباره ويهضر ويقول لك انايا وانا بيا الاعلام، انت كون بيك الاعلام كاع ما تبانش وما تشركش فمك، ما تحدثش طلع فمك، خاطر علاه راك دير درتو مهزله وراكم تزيدوا طيحوا بالاعلام، بلع فمك ما تحدثش، خدموا دروك، خدمة دروك داي داي كيما يقول لك البني بال brique يا ولاد l'Algérie، البني برك من الخدمة، هذه هي خويا وصايب وتبقى على خير.